FM، الكلمة ليك. لا، il faut dire une chose، préciser، من 2000 اليوم هذا صاحبي سليم شيبوب وباتصال مباشر. تو تتصل بيه معناتها؟ فما باتصال مباشر ونصب له. اخر تحبش حاجة اخرى؟ اخر اتصال. تحبش حاجة اخرى؟ اخر اتصال مختار التليلي. اخر اتصال. قلت البارح. الجمعة اللي فاتت، وقت فما اخبار خاطر نشوف. شنو فحوى المكالمة؟ اخبار رياضيه، لا رياضه. ما عندناش حاجة اخرى. قال السياسة من دولة. السياسه انا ولو انا في نداء تونس. ايوه، اما اصلا نداء تونس ما خرجناش لبرا. طيب فما معطيات عندي مختار التليلي، انت من نداء تونس وتكلم في سليم شيبوب. شو دخل هذا؟ ما عندها حتى علاقة الحكاية. لا، ما عندها حتى صله جملة بعضها. لا لا. وانت تتكلم في سليم شيبوب، سالتوش على بن علي معناها ولا حاجة؟ باتصال هو ونسيبه، ما فيش شك. اما مش بصفة مستمره. هو شوف، خلينا نقول لك انا حاجه، سليم شيبوب من 2001، من 2002 وقت ليلى ما قصته جابته على كنشو. لا، عندها مقص. الى عندها مقص. صار الانقلاب، سليم شيبوب ما دخلش حتى ساقه في القصر، وسليم شيبوب ما كلمش نسيبه، كان اللي يكلم في نسيبه هو بنته، يعني مات سليم، ويوسف ولد سليم اللي الرئيس السابق يموت على يوسف خاطر ما كانش عنده ولاد. تقول لي مش رفيق درب سليم شيبوب، هاك تعرف كل شيء عليه. بالطبع، هذا تاريخ. انت رفيق دربه معناتها، الكوزينة كلها. يعرف كل شيء. يوسف قداش يلبس صباط؟ قداش يلبس؟ 43. اسمعني، قال لي خدمت معاك هاو مانيش رفيق دربه، هاو يعرف عليه كل شيء. لا، خاطر عشت معاه وقت اللي تنحى، وقت تمرمد سليم شيبوب، وقت اللي كلاه اللي ما كلاه قبل نهار العيد في 2002، 2003، 2004، انا معاه في الترجي، انا j'étais son homme de confiance. Cap FM، الكلمة ليك.